كل هذا. الديرة منتج كويتي بامتياز، مغسول، نظيف، متبل، جاهز، ما عليه انه انتم تطلبونه وتشترونه وعلى طول على الفرن. ميزة الديرة ان ديايهم بدون حقن هرمونات ولا مضادات حيوية، يعني متربي عندهم على العز والدلال و fresh وطازة، يجهزونه لكم ويتبلونه بالتتبيلة اللي تبونها. عندهم خلطات وتتبيلات الدياي بكل النكهات. butter chicken متبل وجاهز حق الطباخ، بس جهزوا عيشكم، مقطعه ومتبله. شاورما دياي من الديرة. جوانح الدياي الكورية بالتتبيله الخطيره، دياي ال fresh بدون تتبيله، تاخذونه وتشترونه وتتبلونه بالبيت نفس ما انتم تبون. عندهم دياي كامل، عندهم دياي مقطع، صدور، افخاذ، شبت وقلوب، اكيد راح اخذهم. عندهم بعد سمبوسة دياي، مسويين offer الحين، البوكسين 3 دنانير و990 فلس. عشاق المسخن 4 دنانير و750 فلس. لازم اشتري من عندهم البيض. Thank you. هذه مشتريات. عندهم ثلاث فروع، في السرة وفي الفيحة وفي الكوت. منتجات محلات الديرة تلاقونها بأكثر من 40 جمعية، وأيضا موجودين أونلاين، تقدرون تطلبون أونلاين ويوصلون لكم لباب البيت. محلات الديرة للدياي، خبرة كويتية بمواصفات عالمية.